السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم في اسكندرية. هنا يا جماعة بصور شقة دوبلكس بالروف، مساحتها 400 متر فوق وتحت. بسم الله ما شاء الله، ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. هنا يا جماعة زي ما شفنا عدد الكهرباء، هنا في برضه عدد الغاز وعداد المياه مشترك. هنا الريسبشن. هنا احنا الدور الأول في الدوبلكس. بسم الله ما شاء الله. نعمل زوم على البحر كده. يا جماعة شايف البحر من كل القطع. يا جماعة المساحة فوق وتحت حوالي 400 متر. بسم الله ما شاء الله. هنا طبعا البلكونة ديت يعني مساحة شقة كبيرة، البلكونة لوحدها يعني تقريبا ممكن تكون أزيد من 100 متر. بسم الله ما شاء الله، ولا حول ولا قوة إلا بالله. هنا يا جماعة هنا اسكندرية العجمي الهانوفيل. هنا شارع الزهراء. هنا زهراء، هنا بجوار قرية الزهراء الهانوفيل، على بعد حوالي 300 متر من هنا. هنا على الأسفلت يعني. هنا تقريبا هنا كده تقريبا خامس نمرة بحر. هنا بقى نكمل الدور الأول. هنا في مطبخ كبير. طبعا هنا الغاز. طبعا زي ما شايفين الريسبشن كبير، يشيل 4 قطع. الحمام حمام كبير.
ممكن برضو اللي حابب يعمل بانيو هنا يعمل بانيو. هنا في غرفة، في شباك هنا على المطبخ. طبعا هنا الدوبلكس هنا شايف البحر من جميع القطع بتاعته. هنطلع الدور الثاني الدوبلكس. بسم الله ما شاء الله ولا حول ولا قوة الا بالله. البلكونة دي يا جماعة، هنا البلكونة بتاعت الدور التاني في الدوبلكس. طبعا هنا كشف البحر أكتر. وعاملين زوم كده. احنا هنا يا جماعة الدور السابع والثامن الأسانسير. يا جماعة احنا الدور التاني هنا السطح فوق معمول سيراميك، معزول ومعمول سيراميك، بيسلم للدور اللي فوق. طبعا هنا كله ايه متأمن بخشب وحديد. دي الغرفة الأولى في الدور التاني، يعتبر دي تاني غرفة في الدوبلكس. تحت في غرفة ريسبشن كبير، مطبخ حمام زي ما شفنا. دي غرفة كبيرة برضو، شايف البحر من هنا لو عملنا زوم كده. الحمام التاني في الأولى. طبعا هنا في بلكونة، باب للبلكونة هنا كمان بتعمل بحديد. دي الغرفة الثالثة. دي الغرفة الرابعة.
وقلنا كل قطعة شايف البحر. بسم الله ما شاء الله. احنا هنا الاتجاه بحري وشرقي. احنا قلنا يا جماعة المساحة حوالي 400 متر فوق وتحت. في اسانسير، في عداد كهرباء، في عداد مياه مشترك، وعداد غاز طبيعي. احنا عنوان اسكندرية العجمي الهنوفيل، شارع الزهراء، شارع كده الزهراء. السعر المطلوب ان شاء الله 700,000 جنيه. مطلوب ان شاء الله 700,000 جنيه كاش. ربنا سبحانه وتعالى يبارك للبايع والمشتري ويرزق جميعا من فضله. حضرتك لو كنت اول مره تشاهد القناه يا ريت تشترك فيها وتفعل الجرس ودعمنا لايك عشان تشاهد ان شاء الله كل الفيديوهات القادمه. تحياتي لكم والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.